رجعت وياه ولك احسن ما اشخطه. ارجع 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 اعمل لك ارجع ارجع اعمل لك ارجع اعمل لك ارجع ارجع اعمل لك ارجع اعمل لك ارجع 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 حياتك ارجع ارجع اعمل لك ارجع ارجع حتى حياتك انت وياه. دبور! اهلي بنيزك. يلا طب سلاحك انت وياه وكل واحد على بيته. يلا دبور فوت على بيتك. انت بتأمر بنيزك. يلا ابو عاصف على بيتك. عمرك ابو نيزك عمرك. شرف شرف انت بالاول. لا شرف عليم الله ما بفوت الا بعدك. شرف. شو انتم ما بتفهموا انه طيركم عند الدبور؟ عنده الشيء على لصة. هلا عملنا خناقه طويلة عريضة كلها راحت على الفاضي. ليك ابو ماضي الطير راح بينك وبينه. ها اخي طيركم مو عندي، وهي الرفسه قدامكم تعالوا فتشوها. ساده ابو ماضي ساده. شوفوا عمي، لحتى تعرفوا انه انا وياكم صلح وما في فرق بين طيوركم وطيوري، طيركم عند الدبور ومفتاحه ابو نيزك. هذا القرقاطي انا من مده لقطت له اياه، شكلته وحطيته بين طيوري وبعثت له خبر يجيب العمري اللي لقط لي اياه وياخذ طيره. ايه وجاب لك اياه؟ حلف 100 يمين انه العمري مو عنده، وانا شوف عيني هدول شفته كيف شد عليه لقطة زته بين طيوره. علي الجيري اذا هو عاملها لبهدله. لا تبهدله، لا تعذب حالك، ولا تحكي ولا تتحكى معه، لانه القرقاطي تبعه ليكو عندي هون، والعمري تبعي بده يجيبه وهو عم يضحك ويلعب، وانا فكاك ما باخذ. بسم الله الرحمن الرحيم. يحرق حريشك راعبتني. لك ان شاء الله بيسلم لي. اسكت والله خفت عليك من العلقة. لك لا تخاف علي، لك هدول كم طير آلي شغلتهم ناكتي. شلوني؟ هلا صرت منيح. لك انا اللي خفت عليكي ليكون اخوك ابو ماضي اشتغل على شيء لا سمح الله. شو بك روحي؟ شو صفنانة؟ والله يا خطاب يعني عم فكر كيف بدك ترجع تطلبني منه. لا تفكري، رح ارجع اطلبك مرة ثانية وثالثة ورابعة، واخوك بده يوافق بالصرماية. بس هلا لحتى اتصالح معه ويرجع لي الطير تبعي. الله يسامحك يا خطاب، هلا صار الطير اغلى مني؟ لك شلون اغلى مني؟ لك انت ما في شيء اغلى مني، انت الغالية وبس. انا كل الطيور تبعي هلا بذبحهم تحت رجليكي. بس لك يا سماح، القصة صارت بيني وبين اخوكي تحدي وتكسير راس. انت بتقبلي Thank you. عندي المطوي، عندي الولد. لك اهلين بالدبور. اهلين مرعي. عندي تشكيلة على كيف كيفك. هذا الطير من وين اجاك ابو مرعي؟ أني منهم دبور؟ العمري. من يومين جابوا جارك ابو ماضي وحطوا عندي لحتى ابيع له اياه. قد ايه طالب فيه؟ وقديش بتدفع فيه؟ لك هو قد ايه طالب فيه؟ مجيدي. ماشي. املك يا على جنب دبور. ايه ايمو. لا لا تيمو، والله ما بعرف. اوعى يكون الطير الك ها. رجع له يا ابو مرعي، رجع له يا. ما حدا يكسر لي راسي. لا ايوه طبعا ما بقبلها حتى لو كان اخي. لك يسلم لي الاصيل انا، لك انا ليش بحبك؟ لانك طيره بلديه. ان شاء الله بتقبلني. انت بس انطري كم يوم لحتى اتصالح معه وانا فورا رح رجع له الطير. صحيح عم تحكي؟ لك انت مفكرة في حدا اغلى منك بحياتي؟ سماح. روح على اوضتي وروح. يلا يلا. سماح. شو تقبرني؟ ديري بالك على حالي، بحبك. سماح. يلا جاي جاي. وانا كمان بحبك، يلا روح.